عيد ميلاد ماري مع رأس السنة يوم 31 ديسمبر، آخر يوم في السنة. عشان كده دايما أهلها بيعملوا حفلة كبيرة الساعة 12 بعد نص الليل، بيحتفلوا فيها بعيد ميلادها ورأس السنة. السنة دي هدية ماري من عمتها كانت لعبة ويجا. عمة ماري كانت عارفة إنها بتحب أفلام وروايات الرعب، وهي كمان كانت بتحبهم، عشان كده حبت تجيب لها هدية مميزة، خصوصا إنها عرفت إن أغلب اللي هيحضروا الحفلة هيجيبوا لها روايات رعب. اشترت لعبة ويجا وهي بتتخيل ماري بتصرخ من الفرحة، وأول ما ماري شافت اللعبة خدتها وجريت على أوضتها وطلبت من صاحبتها تدخل تلعب معاها. بدأت تقرأ التعليمات اللي كانت آخر نقطة فيها بتقول: بعد استدعاء الروح من المهم جدا التأكد من أن الروح قد عادت، وإلا فإن الروح ستمتلك الشخص الذي استخدم ويجا. قرأت ماري كل التعليمات بتركيز وبدأت تجهز للعبة هي وصاحبتها، بس اللعبة كان ناقص فيها المؤشر، عشان كده استخدموا كوباية بدل المؤشر. حطوا الكوباية في نص لوح ويجا وحطوا صوابعهم عليها وسألوا: في حد هنا؟ في البداية محصلش حاجة، لكن بعد فترة مش كبيرة بدأ النور يقفل ويفتح، واتحركت الكوباية على اللوحة وجت على نعم، وده خلاهم يتحمسوا أكتر. سألت ماري الروح: انتي حاسة بوحدة؟ اتحركت الكوباية عند نعم. الإجابة فاجأتهم، بس كانوا مبسوطين وبدأوا يسألوا أسئلة أكتر، أسئلة متنوعة. إيه اللي تقدري تعمليه؟ قولي إيه اللي هاخده في السنة الجديدة؟ اللوحة اتهزت جامد والكوباية بقيت تتحرك في أماكن عشوائية. بعد كده بدأت تيجي على حروف، كتبت أصدقاء. سألت ماري سؤال تاني: قوليلي إيه اللي هيحصل مع عيلتي في السنة الجديدة؟ اتهزت اللوحة مرة تانية وفضلت تتحرك الكوباية لحروف مختلفة، وقالت ولا حاجة. حست ماري بحيرة وقالت: ازاي مش هيحصل حاجة خلال سنة كاملة؟ أكيد في حاجة هتحصل، مفيش أي أحداث. اتحركت الكوباية وفضلت تيجي على حروف مختلفة، بس المرة دي اللي كتبته خلى ماري وصاحبتها يحسوا بخوف. اللوحة كتبت الموت. اتصل بيهم حد من الحفلة وقال لهم لازم ييجوا عشان ماري تقطع تورتة عيد ميلادها. سابوا لوحة ويجا زي ما هي وراحوا الحفلة، وهناك ادوا لماري سكينة عشان تقطع بيها التورتة. وفجأة النور فضل يقفل ويفتح، وبدأت عين ماري تتغير لحد ما بقي لونها أحمر، وفضلت تصرخ بصوت عالي بشكل هستيري لحد ما فكها اتكسر ووقع من وشها على الأرض، والدم بقي في كل مكان. وفضلت تضرب كل أفراد أسرتها بالسكينة اللي المفروض كانت تقطع بيها تورتة عيد ميلادها، وبعدها فضلت تموت في كل الضيوف اللي موجودة. صرخت صاحبتها وقالت: احنا نسينا نرجع الروح اللي استدعيناها، عشان كده الروح لبست ماري. بس ما كملتش كلامها، كانت ماري ضربتها هي كمان بالسكين. باقي الضيوف جريوا برا البيت من ماري او الروح اللي كانت ساكناها. رجعت الروح على اوضتها تاني وبدأت تلعب لعبة ويجا، بس المرة دي ما كانتش حاسة بوحدة، عشان كانت حابسة روح ماري في لوحة ويجا.